تسجيلات الأوتار. شد العزايم يا أخي، هاي والليل بينا انت خي، خلي رياتك تشمخي، اي معنا بساحل ميدان يا. اي طول عمره حيلي مشدود، وعيوني لحظة متنود، خيال بظهر العنود، ولو أعلى لحظة الحصان يا. لك لخيال وما في خيل، وما بتدوس عتوم الليل، لك سرجك بالهيجة بميل، بتقلب بقلب النيران يا. العراني بالجنين جاي جوا الميادين، اللي مدشر له سنتين وكنه ناسي للألحان يا. أنا لطلع لك من راسك جن، ورح أقلب لا نسرك حن، ورح حمص سنونك بن الليل بمحماس وفنجان يا. اطلع من راسي جني، الجني الشاعري، خلي عينك بعيني تتعلم منها القصدان يا. أنا لقلب لك نهارك ليل، وتتغلبني مستحيل، عصدرك مثل عزرائيل، الليل لك عد في الديوان يا. لك لقلب لك لا فيك شمس، دا تتعلم من الدرس، وحتى لو كنت انت العبس بوقفك باب الديوان يا. انا لقلب لك مياتك زيت، لانك شاعرنا المقيت، وتيجي وتفرش لي المكيت، وكل ما ادخل عامدان يا. لك لقلب لك للشتا صيف، دا تبقى عقبالي حريف، يا ابو العقل الخفيف وانت بدك مورستان يا. انا لقلب لك صيفك ربيع، يا جاي المراجل تتبيع، لك لولا عسل بو ربيعة وانت ما بتنجب صبيان يا. لك كنه متعود على العسل، كنه متعود على العسل، تيتباشر بيه الامل، والله عبيته ما دخل الكال جيبه مش مليان يا. طبعا متعود على العسل من الخروب العالجبل، بقطعها وبايدي امل عطشان او برجع رويان يا. لك شو بدك بالجيابي، لك شو بدك بالجيابي، الاربعة في المهابي، والله انفلت صبابي او بعمل من حولك بركان يا. لك ما انفلت صبابك معروف ما بين احبابك، عقبال جهنم شو جابك يا ثلجي وبترجف بردان يا. جهنم غير نطفيها، جهنم غير نطفيها، مهما بنار تعليها، عادات المثلك داريها او تتوقف على الايمان يا. اكرم شاعر فلسطين بيشهدوا له المكفوفين، مالوش بيه الا التنين، ابن نيابه بيطلع دخان يا. مظبوط بان التنين اللي بيطلع نيارين، عقلك كل رايح وين وصاير هالليل فلتان يا. عندك اقتراح بهالمجال يا اكرم يا العامل زجال، تريح ابو العقال وللعالم صب الفنجان يا. انا بتشرف بالدلي، انا بتشرف بالدلي، من اهلك كلنا بتجلي، خصوص دل عصملي او مكسبي طيب الذهبان يا. اي دل واي هال يا اكرم بالاحتفال، ما رجليك الثنتين شمال مشكلة بخلقة بهالديوان يا. سبحان الله بالمختصر ما اوطى عنده النظر، بتطلع تحت الحفر ما بنظر لبدر نيسان يا. لاني عم بتمعن فيك تأفحصك يا ابو شريك، فكرت انه الجاي ديك طلعت صوص من الصيصان يا. لانك انتي نظرك هين دوبه ما بيوصل مترين، اشحال فات على العرين ويتخاوى على الغزلان. يا انا نظري مر الايام مضرب مثل للكرامة، مثل زرقاء يمامة من زبوبة بشاهد لليونان. يا انت بماضي الايام شو هي زرقاء اليمامة، يا دوبك تطلع اوباما او يلا كوترها من هانيا. اترك اوباما بحاله واترك ترامب واشكاله وبايدن وكل امواله، انا قدسي عرب بهالاوطان. يا العراني في ميدانه، العراني في ميدانه، انا جاي الليل من شانه، والله لو نفحص شريانه من القمي بالشريان. يا مدامك جاي علشاني تتجامل بفرح اخواني، انا مغلوب بهالديواني لاني مغلوب الى الضيفان. يا لا تعتذر بالاسلوب، مغلوب الليل مغلوب، احلف وعظيم. لا تعتذر بالاسلوب، مغلوب الليل مغلوب، وحاجي لا تعمل شيبوب اقبالك عن ضرب الديوان. يا اكرم انتي حبيبي لكن تغلبني مصيبي، يا اكرم انتي حبيبي لكن تغلبني مصيبي، لانه غلبي عجيبي الثامني فيها الاكوان. يا انا جاي لك مسالم لانها قالت الاكارم، الجاهل غلب العالم او هيك بيدور الزمان. يا بيخلق المرء جاهل، بيخلق المرء جاهل وبيكبر وبيصبح عاقل، لك يا بياع الفلافل لا تدخل عاسوق المرجان. يا ريت الفلافل، يا ريت، يا ريت الفلافل، يا ريت ابيعها لو اشتريت، لك لك لراسك جوا الزيت واعمل له قرص اوان. يا لك كيف بتحكي وترفع صوت وأي زيت يا ممقوت، مين اللي بيقدر يكلي حوت وهو سمك على الشطآن. يا دخلك يا حوت بحنية لا تطلع من قلب المية، المية بنشفها بعيني تتصير من تحتك كثبان. يا أكرم شاعر محترم محبوب في عندك قيم، لما بإيدك خط القلم أو حرج شعر لبنان. يا لولا وقفت اللي بأمام معلنت لحظة الاحترام، المحبة إلها دوام ولا أبو عمر في المكان. يا سمعونا أحلى كف لعيون الشاعر أكرم قعوار. أهلا وسهلا بكم جميعا.